يجيبوا directement les villages. منين تجيبوها؟ كاين من درتوا الدراسه؟ كاين سيدي الوالي. كاينه الدراسه؟ كاينة معنا. عندك la fiche technique؟ عندنا سيدنا، احنا à peu près سيدي الوالي توصل واحد 900 متر حتى 1 كيلومتر maximum. حنا درناها. وكيفاش توصل الشبكه؟ عندنا ايكون مش من تنزل سيدي الوالي من وين توصل؟ اي وصل حتى للسكان هذوك ونجيبوها سيدي الوالي. وشحال؟ la moyenne tension. débit نوصل شحال نوصل؟ سيدي الوالي، احنا هذا الشيء اللي متوقعين في البلايص هذو يبداو من 38 ل 40، هذه فعلا. ان شاء الله. parce que عندنا سيدي الوالي، حنا à peu près les formations اللي تبعناهم نتاع ذراع عيسي، هذا ال forage اللي يمد فيه 30. ان شاء الله. هذا اللي رانا مبازين عليه. إن شاء c'est pour ça تعبنا هنا وجينا للبلاصه هذه اللي ان شاء الله. هذا هو الشيء، حنا الهدف تاعنا سيدي الوالي كيما التوصيات الارض نتاعك. هذه اللي باغيين نديروا فيها ال forage تاعنا؟ دوك تابع الغابات سيدي الوالي هذا. تاعكم تاع الغابات، خلاص هي تكل على الله. لا، الغابات السيد مويا كان favorable وهذا. كيف؟ واش مستثمر انت؟ subdivisionnaire ولا مول المستثمر؟ انا راني مول. لا، انت subdivisionnaire ولا مول المستثمر؟ فهمني، ها انت وشنو؟ انت subdivisionnaire ولا مول المستثمر؟ انا من مالين المستثمر. ايه، مال المستثمر. انت دروك تحوس على المصلحة العامة ولا المصلحة الخاصة؟ لا، نحوس على المصلحة العامه. المصلحة العامه، الماء هذا انا باغي نديو للمواطنين. كاين. donc باغي نديو للمواطنين، والماء تاع الشريب هو اولى. كيفاش انت subdivisionnaire وتمكن روحك باش تدي اراضي غير هكذاك تاع الدوله؟ هذه اراضي تاع الغابات ماشي نتاعك. لا. انت كي subdivisionnaire، اسمع، انت كي subdivisionnaire من المفروض تحافظ على المصلحة العامه. d'ailleurs انت من normalement ما تخدمش هنا لان تعارض مصلحتك مع المصلحة العامه. وعلاه راك قاعد هنا؟ وراه مدير الفلاحه، علاه دايرو هنا وهو عنده مصلحته؟ هاو يهضر على مصلحته الشخصية مش يهضر على الفلاحه. حولوا لي من هنا، هيا حولوا لي من هنا، هيا implanter الاخر يبدا يخدم هيا.